अभी इसके बाद मैं इस मजलिस का मेहमान खुसूसी इंतहाई मुकर्रम मुअज़्ज़ज़, जो बहुत ही एक मुअज़्ज़ज़ और बेहतरीन मकाम से तशरीफ़ लाए हुए हैं, मैं उन्हें अरबी कलमात में तरहीब अर्ज़ करूँगा और फिर मैं उन्हें दावत दूँगा। नहनु नुरहिबु तरहीबन हारन व अलाफ तरहीब लिफ़ज़ीलत शेख अबुल बर्रा अब्दुल्ला अश्शिरानी الموظف بإجابة السائلين आनी मुफ्ती फ़ी बैतिल्लाह الحرام जो खपल मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मिलमा चावी पे यो इंतहाई यो बकाओ हिस्सा की चागर टोल दुनिया ना बेहतरीन ज़ेदे चागा बैतुल्लाह दे मस्जिद हराम दे दाल्लाह कोर दे पाई के दिन खिदमात कई अलता मुफ्ती दे सवाल जवाब नशिस की डेर खिदमात ही दी जाविल दावत रकुम जमाइक ता तशरीफ रावड़ी और ज़मंगा उस्तासु ज़रूना पे कुरान और सुन्नत बानी मनव्वर की फलियतफ़द्दल मशकूरा। بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. أحبتي الكرام، في هذا المحفل الكريم أشكر كل ممن استضافني فضيلة الشيخ المفتي عبد الرحمن وغيره من العلماء والمشايخ، وكذلك بقية العلماء الحاضرين الذين تقدموني بكلمات ومواعظ ونصائح تمنيت أن لم يسكتوا ويواصلوا في هذا الخير الذي ينشروه بين أيديكم. أيها المحفل الكريم، من صغار أجاويد تتلألأ في وجوههم علامات النور والفرح والسرور، ومن كبار حضروا هذا المجلس هم مباركون بأعمارهم وأعمالهم وجهودهم، والكل يشكر. إنني سأوجز كلماتي في 3 محاور، وأعلم أن كلامي ليس بشيء أمام كل من تقدمني بكلام قد كان فيه كثير من العلم والفائدة، كيف لا، وهو يدور عن القرآن الكريم. فجزى الله من قام بهذه الدعوة في أول أمرها وشأنها الشيخ المرحوم بإذن الله محمد طاهر، وكذلك من بعده ابنه الشيخ محمد طيب، وممن تولوا هذه المدارس ونشأوا فيها وأخرجوا جيلا بعد جيل يتعاهدون فيه القرآن والسنة، ينشرون فيه التوحيد والنور، ينشرون فيه ما ينفع الناس.
إن اسم هذه الجامعة وهي جامعة أم القرى، ثم ما كان من اسم هذا المسجد وهو مسجد الخيف، يجعلني أقف في أول محاور هذه الكلمة. فقد ذكرني اسم أم القرى بمكة المكرمة، المكان المطهر المقدس العظيم، مسرى الأنبياء ومأواهم، وكذلك الأرض المباركة. وحقا إنها أم القرى، كيف لا؟ وآخذ شيئا يسيرا عن أولى هذه الكلمة، وهي أم القرى. عندما كان عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام وهو يريد أن يقوم بتنظيف بئر زمزم، فعارضه من عارضه من قريش، فنظر إلى من حوله فلم يقف معه إلا رجل أو رجلان، ثم قال كلمته المشهورة: لو كان لي 10 من الأبناء لجعلت أحدهم قربانا لله تعالى. فرزقه الله عز وجل 10 من الأولاد، وكان آخرهم عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، وهو المدلل لأبيه عبد المطلب والمحبوب لقريش كلها. وهنا عبد الله في يوم من الأيام من مجلس أبيه يقوم والده فيقترع بينهم قرعة ليقدم أحد أبنائه قربانا لله، فتقع هذه القرعة على عبد الله، فيجهز نفسه ليكون قربانا لله عز وجل ويذبح. إن الشباب إذا وصلوا في عمر الشباب أول ما يبحثون فيه يبحثون عن الفتاة التي تناسبهم وتجمل حياتهم. لكن عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم لم يبحث عن فتاة، إنما كان يبحث عن اليوم الذي سيناديه فيه والده وسيقول له: سأقدمك قربانا لله عز وجل. ويخرج به والده عبد المطلب سيد قريش إلى موقع يقال له المعابدة الآن، فتسمع قريش أن عبد المطلب قد خرج بعبد الله، ولم يحضر في ذاك اليوم مجلسه الذي كان يجلسه ويتوسد به الكعبة. فينطلقون مسرعين إلى عبد المطلب ويسألونه: ماذا ستفعل يا عبد المطلب؟ فيقول لهم: إنني سأقدم عبد الله قربانا لله كما نذرت ذلك. فتقول له قريش: نفتديه منك ب5 من الإبل. فاقترع فيضع القرعة، فتأتي القرعة مرة أخرى على عبد الله فيزيدونها 10 من الإبل، فتأتي القرعة على عبد الله فيزيدونها 10 و10 و10 فتبلغ 100، فتأتي القرعة على عبد الله قبل 100، ولما كانت 100 جاءت القرعة على الإبل فقدمت 100 من الإبل. وكما يقول بعض أهل العلم: كانت دية الإنسان بعد ذلك 100 من الإبل من هذه الحادثة. عبد الله بعد أن فرح والده أنه لن يذبح وأنه قدم القربان لله الذي ينجيه منه، يبحث له مباشرة عن فتاة، فيأتي إلى وهب رجل من قريش وعنده ابنة اسمها آمنة، وقد كانت من أجمل الفتيات في قريش. ولم تكن آمنة تجلس في مجلس النساء لما تحمله من الجمال
وكان والديها يخافون عليها حتى لا ينظر إليها فيطلبها غير الكفء لها. فقال وهب: أتطلب آمنة لعبد الله؟ فقال: نعم. فأخبرت آمنة، ففرحت فرحا شديدا أن هذا الفتى وهو عبد الله الذي عرف في مكة بالأخلاق والأدب ستكون فارسة أحلامي. فتزوج عبد الله من آمنة، وكان بينهم ما كان، فحملت آمنة من عبد الله، ورأت رؤيا أنه يخرج منها نورا يضيء ما بين المشرق والمغرب. ولكن عبد الله خرج مسرعا في رحلة إلى الشام يريد التجارة، وفي طريق عودته أصابه مرض فمات. فجاء الخبر لآمنة أن زوجها وفارس أحلامها ووالد ابنها قد مات. وهنا يا أحبتي جلست آمنة حزينة على هذا الفتى، ولكن هذا الفتى بدأ يوما بعد يوم يكبر، وما أن بلغ السادسة من عمره إلا وتوجهت به أمه إلى نحو يثرب، تريد أن تزاور زوجها، تريد أن توفي له حقه بالزيارة، وتأتي معها بهذا الابن لتقف على قبره وتقول: يا عبد الله، إن كنت قد ذهبت فقد جاء من بعدك محمد صلى الله عليه وسلم. فوقفت عليه وبكت زوجها ورثته برثاء محزن، ثم عادت مرة أخرى إلى مكة. وفي طريق عودتها والمرض ينزل ويشتد بها، وقبل أن تصل إلى مكة بذات الأبواء، موقع يبعد عن مكة قرابة 150 كيلو، يشتد بها المرض، فتنظر إلى ابنها وتضمه وهو محمد صلى الله عليه وسلم، ثم تطلقه، ثم تلفظ أنفاسه.